قبل البداية ندعوكم إلى الاشتراك في القناة. بعد الاشتراك يرجى تشغيل جرس التنبيهات بالضغط عليه لكي يتم إعلامكم بكل جديد عن طريق البريد الإلكتروني. بدعمكم ستستمر القناة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الابيزود هادي غادي نحاولوا ان شاء الله نغيزوميو داكشي اللي شفنا في الابيزود 8. غادي ناخذوا داكشي اللي مهم اللي غادي نخدموا به ان شاء الله. دونك غادي نبداو بلا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دي موين، c'est-à-dire لو كا دون موين. كما قلنا في الابيزود 8 غادي ناخذوا بليزيور ايشونتيون، غادي نقسموا هاد لا بوبولاسيون بليزيور ايشونتيون ايغو اللي كيتساواو. كل ايشونتيون من هاد لي زيشونتيون غادي نحسبوا ليه لي كاركتيرستيك ديالو. في هاد الحاله ديال لا موين غادي نحسبوا ليه لا موين ديالو. هذا غيكون عنده لا موين اكس باغ 1، هذا اكس باغ 2، هذا اكس باغ 3 اكسيتيرا. دونك الا حسبنا لا موين ديال هاد لي موين، هاد لي موين اللي لقينا في لي زيشونتيون، الا حسبنا لا موين ديالهم راه كيساوي لا موين ديال لا بوبولاسيون ام. دونك هذيك لا موين دي موين هي اللي تنسميوها اكس باغ، غرانت اكس باغ، او لا كتسمى اوسي لا موين ايشونتيونال. دونك هاد لا موين ايشونتيونال كيساوي لا سوم ديال لي اكس اي باغ على ان. هاد ان هي لو نومبر ديال لي زيشونتيون اللي خدينا، وهاد اكس باغ هذا سي اون فاريابل الياتوار. علاش؟ لان هاد لي موين اللي غادي نلقاو في لي زيشونتيون تيتغيروا. مثلا اكس باغ 1 اكس 1 باغ ما غاديش نلقاه كيساوي اكس باغ 2، ما غاديش نلقاه كيساوي اكس باغ 3. تقدر تلقى واحد جوج ولا ثلاثه متساويين، مي دي مانيير جينيرال كاينه ان فاريابيليتي ديال هاد لي موين. داكشي علاش هاد غرانت اكس باغ تنعتبروه ان فاريابل الياتوار. اي بويسكو هاد اكس باغ اي اون فاريابل الياتوار نقدروا نحسبوا ليه لي كاركتيرستيك ديالو. Les caractéristiques d'une variable aléatoire هما l'espérance et la variance. Alors l'espérance ديال هاد grand x bar ديال la moyenne échantillonnale غادي نلقاوه كيساوي m. la démonstration كيفاش وصلنا لm راه كاينه في l'épisode 8. la variance ديال grand x bar غادي نلقاوه كيساوي sigma carré على n. sigma carré هي la variance ديال la population على la taille de l'échantillon. هذا في حالة لو تيراج افيك غوميز. في حالة لو تيراج سون غوميز غادي نزيدو لو كوفيسيون ديكزوستيفيتي غران ان موان ان على غران ان موان ان. لي ديمونستراسيون ديال هاد لي فورمول غادي تلقاوهم في ليبيزود 8. الوغ دابا واش انا الا بغيت ندرس هاد لا بوبولاسيون غران ان غادي خصني ندير نفس العملية، نقسم هاد لا بوبولاسيون دي زيشونتيون، نبدا تندرس كل ايشونتيون بوحدو؟ بيان سور ما غاديش ندير هاد العمليه. اون رياليتي غادي خصني ناخذ غير ان سول ايشونتيون، غادي ناخذ غير واحد ليشونتيون من لا بوبولاسيون وندرسو. الوغ باش هاد لي فورمول اللي عطاتنا هاد لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دي موين يكونوا صالحين ليا في هذاك ليشونتيون اللي غادي ناخذ، خاص هذاك ليشونتيون اللي غادي ناخذ يكون ايشونتيون ريبريزونطاتيف. وحنا شفنا في لي زيبيزود اللي فايتين comment prélever un échantillon représentatif. Alors si on prélève un échantillon représentatif on aura هذا واحد الطابلو فيه لو ريزومي ديال كلشي. دونك الا كانت عندنا اون بوبولاسيون انفيني اللي هي كبيره بزاف، لا طاي دو ليشونتيون كبيره بزاف تعتبر انفيني، راه لو تيراج سواء كان لو تيراج افيك روميز ولا كان لو تيراج سون روميز تنخدمو بلي فورمول ديال لو تيراج افيك روميز هنا وهنا. سي لا ميم شوز الا كانت عندنا لا بوبولاسيون كبيره بزاف. علاش؟ لان هذاك لو كوفيسيون ديكزوستيفيتي اللي كنا تنزيدو في لو تيراج سون روميز il tend vers 1 كيساوي تقريبا واحد، يعني سواء درتيه ولا ما درتيه بحال. داكشي علاش حتى في لو تيراج سون روميز الا كانت عندنا لا بوبولاسيون انفيني تنخدمو بلي فورمول ديال لو تيراج افيك روميز.
الحاله الثانيه الا كانت عندنا لا بوبولاسيون فيني، يعني هاد الغونتين ماشي كبيره بزاف، سيتادير كو هذاك لو كوفيسيون ديكزوستيفيتي هذا غادي يكون سينيفيكاتيف، يعني غادي يكون اقل من واحد، دونك غادي ياثر ليا على الى حيدتو غادي ياثر ليا على الريزولطا. دونك في هذه الحاله في لو تيراج افيك روميز تنخدم لي فورميل دو تيراج افيك روميز، في لو تيراج سون روميز خاصني نخدم بلي فورميل ديال لو تيراج سون روميز. ندوزو لا ديستريبيسيون ديشانتيوناج دي فريكونس ولا d'une proportion. Alors, c'est la même chose. L'échantillon, la taille de la population, a des échantillons égaux, c'est-à-dire N1 qui est N2 qui est N3. Où chaque échantillon, غادي نحسبوا ليه la fréquence ديالو, la fréquence observée. Petit f1 هنا, petit f2 هنا, petit f3 هنا, etc. هاد le petit f1, petit f2, petit f3 تتغيروا حيت ما تنعرفوش شنو خدينا في ليشونتيون. الوغ هذيك بتيتي اف 1 هنا كتساوي x1 على n لو نومبر دي كا فافورابل على لو نومبر دي كا بوسيبل. سي لا ميم شوز ايسي f2 كتساوي x2 على n اكسيتيرا. دونك هذيك اف تتغير من ايشونتيون لايشونتيون. داكشي علاش غران اف اللي تنسميوه la fréquence observée اللي تيساوي le nombre de cas favorables على le nombre de cas possibles, c'est une variable aléatoire حتى هو une variable aléatoire. Et puisque هاد grand f la fréquence observée est une variable aléatoire, نقدروا نحسبوا ليه حتى هو l'espérance ديالو و la variance ديالو. Alors l'espérance de f كيساوي p كيساوي la proportion au niveau de la population. La démonstration qui est في l'épisode 8. La variance dialo dans le cas du tirage avec remise par كتساوي P fois Q. هاد Q كيما قلنا كتساوي 1 moins P. P fois Q على N. في حالة le tirage avec remise. Le tirage sans remise هاد la variance de F تنزيدو ليها واحد تنضربوها في واحد لو كوفيسيون ديكزوستيفيتي غران ان موان ان على غران ان موان ان. لي ديمونستراسيون ديال هاد الشيء كما قلنا قبل راه كاين في ليبيزود 8. كما قلنا قبيله ما يمكن ليش انا ناخذ بليزيور ايشانتيون نقسم كاع لا بوبولاسيون ديال دي ايشانتيون، غادي ناخذ غير ان سول ايشانتيون. دونك باش هاد الشيء هاد لي فورميل يكونوا صالحين ليا في هذاك ليشانتيون خاصو يكون ريبريزونتاتيف. دونك سي اون بريليف ان ايشانتيون ريبريزونتاتيف اون اورا في لو كا دون بوبولاسيون انفيني. في لو كا دون بوبولاسيون انفيني سي لا ميم شوز، تنخدموا بلي فورمول ديال لو تيراج افيك ريميز، سوا في تيراج افيك ريميز نيت ولا في تيراج سون ريميز. لي فورمول اللي هما يا هادو دونك تيكونوا صالحين ليا في ليشونتيون، في ان سول ايشونتيون. بون في لا ميم شوز في اون بوبولاسيون فيني يعني غرانتين ماشي كبيره بزاف، تنغارديو هاد لو كوفيسيون ديكزوستيفيتي في لو تيراج سون ريميز. دونك الحاله الوحيده فاش نطبقوا لي فورمول ديال لو تيراج سون ريميز الحاله فاش تكون عندنا لا تاي دو لا بوبولاسيون فيني. دونك اون جينيرال اللي خاصكم تعرفوا مزيان هو هاد لي طابلو خاصكم تحفظوهم. كاينه بيان سور لا ديمونستراسيون، بارفوا راه تحط لا ديمونستراسيون نيت في لي زيكزامان. الا عرفتي لا ديمونستراسيون كيفاش خرجنا هاد لي فورميل سي بوكو ميو. مي الا ما قدرتيش انك تضبط لا ديمونستراسيون على الاقل حفظ هاد لي طابلو. الا عقلتو راه هاد لي فورميل راه خدمنا بهم ديجا في لينيغاليتي دو بيان تشيبيتشيف، خدمنا بهم في ليتيليزاسيون دو لا لوا نورمال، غادي نعاودو نخدمو بهم ان شاء الله في لي زيستيماسيون او في لي تيست ديبوتيز. دونك il faut retenir هاد لي طابلو. دونك هكا غادي نكونوا سالينا لا بارتي الاولى، لا بارتي ديال لا تيوري ديشانتيوناج. في ليبيزود 10 ان شاء الله غادي نبداو لا تيوري ديستيماسيون. السلام عليكم ورحمة الله.